اللهم صل وسلم وبارك عليه مولا يا رسول الله دائما ابدا على حبيبك خير خلق كلهم مولا يا صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير خلق كلهم آمين تذكر جيران بذي سلم ما زجت دمعا جرام مقلة بدمي أم هب تيره من تلقاء كلمتي وأومل البرق في الظلماء من قدمي لولا الهوى لم تورق دمعا على طللي ولا آلت تالي ذكر الباني والعلم فكيف تنكر بعد ما شهد فيه عليك رتول دمعي وسقمي نعم سرى طف من أهوى فأرقني والهب يعترض لذاتي بالألم يا لائمي في الهبل عذري معذرة مني إليك ولو مني إليك ولو أن صفت لم تلمي مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير على حبيبك خير للخلق كلهم مترف الأدم محمد سيد كونين وثقلين محمد سيد كونين وثقلين والفريقين من عرق ومن عجم مولى مولايا صل وسلم دائما من أبدا الحادث العميمي
واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم السلام عليكم ورحمة الله تعالى